बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाह मजलिस समा अल मुस्नद सहीह अला तकाज़ुम वल अनवार से आज हम अल किस्म सानी मिन अक़साम सुनन व हुवा नवाही अनिल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ेंगे। यानी इमाम इब्न हिब्बान ने नहीं की 110 किस्में लिखी हैं। सुबहान अल्लाह। ये मुकदमा में अमर की भी 110 किस्में, नहीं की भी। आज हम ये पढ़ेंगे। जी बेटा अहमद पढ़ेंगे। من أقسام السنن وهو النواهي عن المصطفى صلى الله عليه وسلم. قال البخاري رحمه الله: وقد تتبعت النواهي عن المصطفى صلى الله عليه وسلم تدبرت جوامع فصولها وأنواع ورودها لأن مجراها في تشعب الفصول مجرى الأوامر في الفصول، فرأيتها تدل على 110 أنواع. النوع الأول الزجر عن الاتكال على الكتاب وترك الأوامر والنواهي عن المصطفى صلى الله عليه وسلم. النوع الثاني ألفاظ إعلام لأشياء وكيفيتها مرادها الزجر عن ارتكابها. النوع الثالث الزجر عن أشياء زجر عنه المخاطبون في كل الأحوال وجميع الأوقات حتى لا يسع أحدا منهم ارتكابها بحال. النوع الرابع الزجر عن أشياء زجر بعض المخاطبين عنها في بعض الأحوال للكل. النوع الخامس الزجر عن أشياء زجر عنها الرجال دون النساء. النوع الثالث الزجر عن أشياء زجر عنها النساء دون الرجال. النوع السابع الزجر عن أشياء زجر عنها بعض النساء في بعض الأحوال للكل. النوع السابع الزجر عن أشياء زجر عنها المخاطبين في أوقات معلومة المذكورة في نفس الكتاب والمراد منها بعض الأحوال في بعض الأوقات المذكورة في ظاهر الكتاب. النوع التاسع الزجر عن الأشياء التي وردت بألفاظ مختصرة ذكر تخصيها بأخبار أخرى. النوع العاشر الزجر عن أشياء وردت بألفاظ مجملة تفسير تلك المجمل في أخبار أخرى. النوع الحادي عشر الزجر عن الشيء الذي ورد بلفظ العموم وبيان التخصيص بفعله. النوع الثاني عشر الزجر عن الشيء بلفظ العموم من أجل علة لم تذكر في نفس الخطاب قد ذكرت في خبر إنسان، فمتى كانت تلك العلة موجودة كان استعماله مزجورا عنه، ومتى عدمت تلك العلة جاز استعماله وقد يبان هذا الشيء مزجور عنه في حالتين أخرين وإن كانت تلك العلة أيضا موجودة والزجر قائم. النوع الثالث عشر الزجر عن الشيء بلفظ العموم الذي استثني بعض ذلك العموم فأوبئ بشرائط معلومة بأخبار أخرى. النوع الرابع عشر الزجر عن الشيء بلفظ العموم الذي أوبئ ارتكابه في وقتين معلومين أحدهما منصوص من قبل الإنسان والثاني مستنبط من سنة الإنسان. النوع الخامس عشر الزجر عن 3 أشياء مقرونة بذكر الأول والثاني قتل بهم الرجال دون النساء والثالث قتل به الرجال والنساء جميعا من أجل علة مجموعة كثيرة في خبر الإنسان. النوع الثالث عشر الزجر عن الشيء المخصوص بذكر الذي قد يشارك مثله فيه والمراد منه التأكيد. النوع السابع عشر الزجر عن 3 أشياء مقرونة بذكر أحدها قصر به النذر والإرشاد والثاني زجر عنه لعلة معلومة، فمتى كانت تلك العلة التي من أجلها زجر عن هذا الشيء موجودة كان الزجر واجبا، ومتى عدمت تلك العلة كان استعمال ذلك الشيء المزجور عنه مباحا. والثالث زجر عن فعل في وقت معلوم مراده ترك استعماله في ذلك الوقت وقبله وبعده. النوع الثامن عشر الزجر عن الشيء بلفظ تحريم الذي قتل به الرجال دون النساء وقد يحل لهم استعمال هذا الشيء المزجور عنه في هذين علة معلومتين. النوع التاسع عشر الزجر عن الأشياء التي وردت في أقوام بأعيانهم يكون حكمهم وحكم غيرهم من المسلمين فيه سواء. النوع العشرون الزجر عن 3 أشياء مقرونة بذكر المراد من الشيئين الأولين الرجال دون النساء والشيء الثالث قتل به الرجال والنساء جميعا في بعض الأحوال للكل. النوع الحادي والعشرون الزجر عن الشيء الذي رخص لبعض الناس في استعماله لسبب متقدم ثم حدث ذلك بالكلية عليه وعلى غيره لعلة معلومة وعلة بهذا الزجر القصد فيه مخالفة المشركين.
النوع الثاني والعشرون الزجر عن الشيء الذي زجر عنه الإنسان بعينه والمراد منه بعض خلافه في بعض الأقوال. النوع الثالث والعشرون الزجر عن الأشياء التي قصد بها الاحتياط حتى يكون المرء لا يقع عنه ارتكابها فيما حضر عليه. النوع الرابع والعشرون الزجر عن أشياء زجر عنها بلفظ العموم وقد أزمر كيفية تلك الأشياء في نفس الكتاب. النوع الخامس والعشرون الزجر عن الشيء الذي مخرجه مخرج الخصوص لأقوام بأعيانهم عن شيء بعينه يقع الكتاب عليه وعلى غيرهم من بعدهم إذا كان الخير الذي من أجله نهي عن ذلك الخير موجودا. النوع الثالث والعشرون الزجر عن الشيء بلفظ العموم الذي زجر عنه الرجال والنساء ثم استثني منه بعض الرجال وأبيح لهم ذلك وبقي حكم النساء وبعض الرجال على حالته. النوع السابع والعشرون الزجر على أن يفعل بالمرء بعد الممات ما حرم عليه قبل موته لعلة معلومة من أجلها حرم عليه ما حرم. النوع الثامن والعشرون الزجر عن الشيء الذي ورد بلفظ الإسماع لمن ارتكبه قد أزمر فيه بشرط معلوم لم يذكر في نفس الكتاب. النوع التاسع والعشرون الزجر عن الشيء الذي قصر به المخاطبون في بعض الأحوال وأبيح للمصطفى صلى الله عليه وسلم استعماله لعلة معلومة ليست في أمته. النوع الثلاثون الزجر عن شيئين مقرونين في الذكر بلفظ العموم أحدهما يستعمل على عمومه والثاني بيان تخصيصه في فعله. النوع الحادي والثلاثون لفظ التغليظ على من أتى بشيء من الخبر في وقتين معلومين قصد به أحد الشيئين المذكورين فأوقع التغليظ على مستفيدهما معا. النوع الثاني والثلاثون الإخبار عن نفي جواز شيء بشرط معلوم مراده الزجر عن استعماله إلا عند وجود إحدى ثلاث خصال معلومة. النوع الثالث والثلاثون لفظ الإخبار عن شيء مراده الزجر عن شيء مثال وسئل عنه فزجر عن الشيء الذي سئل عنه بلفظ الإخبار عن شيء آخر. النوع الرابع والثلاثون الزجر عن 7 أشياء مقرونة في الذكر الأول منها حتم على الرجال دون النساء والثاني وسائل قتل بهما الاحتياط والتورع. والرابع والخامس والسادس قصد بها بعض الرجال دون النساء والسابع قصد به مخالفة المرشدين على سبيل الحتم. النوع الخامس والثلاثون الزجر عن استعمال فعل من أجل علة مضمرة في نفس الكتاب قد أبيح استعمال بصفة أخرى عند عدم تلك العلة التي هي مضمرة في نفس الكتاب. النوع الثالث والثلاثون الزجر عن الشيء الذي هو منسوخ بفعله وترك الإنكار على مرتكبه عند المشاهدة. النوع السابع والثلاثون الزجر عن الشيء عند حدوث سوء مراده متعقب ذلك السبب. النوع الثاني والثلاثون الزجر عن الشيء الذي تظن به إباحة شيء ثاني والمراد به الزجر عن الجمع بينهما في شخص واحد لا انفراد كل واحد منهما. النوع الثالث والثلاثون الزجر عن 3 أشياء مقرونة بالذكر الأول والثاني بلفظ العموم قصد بهما المخاطبون في بعض الأحوال والثالث بلفظ العموم ذكر تفسير بخبر الإنسان من أجل علة معلومة مذكورة. النوع الأربعون الزجر عن الشيء الذي هو البيان لمجمل الكتاب في الكتاب ولبعض عموم السنن. النوع الحادي والأربعون الزجر عن الشيء عند عدم سبب معلوم حتى ومتى كان ذلك السبب موجودا كان شيء مزجور عنه مباحا ومتى عدم ذلك السبب كان الزجر واجبا. النوع الثاني والأربعون الزجر عن الشيء الذي قرن بشرط معلوم ومتى كان ذلك الشرط موجودا كان الزجر حسنا ومتى عدم ذلك الشرط جاز استعمال ذلك الشيء. النوع الثالث والأربعون الزجر عن الشيء يسوى موجودة وعلم معلومة مذكورة في نفس الكتاب. النوع الرابع والأربعون الأمر باستعمال فعل مقرون بترك ضده مراده الزجر عن شيء ثالث واستعمل هذا الفعل من أجله. النوع الخامس والأربعون الزجر عن الشيء الذي نهي عن استعماله بصفة ثم بها استعماله بعينه بصفة أخرى غير تلك الصفة التي من أجلها نهي عنه إذا تقدمه بالفعل. النوع الثالث والأربعون الزجر عن الأشياء معلومة بألفاظ الكنايات دون التصريح. النوع السابع والأربعون الزجر عن استعمال شيئين عند وجود شيئين معلومين أزمن كيفيتهما في نفس الكتاب والمراد منه انفرادهما واجتماعهما معا. النوع الثامن والأربعون الزجر عن الشيء الذي هو منسوخ نسخه فعله إباحته جميعا. النوع التاسع والأربعون الزجر عن أشياء يتصل بها النجم والإرشاد والحكم والإجابة. النوع الخمسون لفظة إباحة لشيء سئل عنه مراده الزجر عن استعمال ذلك الشيء المسؤول عنه بلفظ الإباحة. النوع الحادي والخمسون الزجر عن الشيء الذي قصد بها الزجر عما يتولد من ذلك الشيء إلا أن ذلك الشيء الذي زجر في ظاهر الكتاب عنه منهي عنه إذا لم يكن ما يتولد منه موجودا
أبدا. أنه الثاني والخمسون الزجر عن أشياء بإطلاق الألفاظ بإطلاق الألفاظ بواطنها بخلاف الظواهر منها. أنه الثالث والخمسون الزجر عن فعل من أجل شيء يتوقع، فما دام يتوقع كون ذلك الشيء كان الزجر قائلا عن استعمال ذلك الفعل ومتعود ذلك الشيء اختيار استعماله. أنه الرابع والخمسون الزجر عن الأشياء التي أطلقت بألفاظ التهديد دون الحكم قصد الزجر عنها بلفظ الإخبار. النوع الخامس والخمسون ألفاظ تعبير لأشياء مرادها الزجر عن استعمالها تورعا. النوع السادس والخمسون الإخبار عن شيء الذي مراده الزجر عن استعمال فعل من أجل سبب قد يتوقع كونه. النوع السابع والخمسون الزجر عن إتيان طاعة بلفظ العموم إذا كانت منفردا حتى تقرن بأخرى مثلها. قد يباح تارة أخرى استعمالها مفردة في حالة غير تلك الأحالة التي نهي عنه مفردة. النوع الثامن والخمسون الزجر عن الشيء الذي نهي عنه لعلة معلومة، فمتى كانت تلك العلة موجودة كان الزجر واجبا، وقد يبيح هذا الزجر شرط آخر وإن كانت العلة التي ذكرناها معلومة. النوع التاسع والخمسون الإعلام للشيء الذي مراده الزجر عن شيء ثاني. النوع الستون الأمر بشيء الذي يكون بمجانبته مدة معلومة، فمراده الزجر لاستعماله في الوقت المزجور عنه والوقت الذي أبيح فيه. النوع الحادي والستون الزجر عن الشيء بإطلاق نفي كونه مرتكبه بإطلاق نفي كون مرتكب من المسلمين والمراد منه ضد الظاهر من الكتاب. النوع الثاني والستون الزجر عن أشياء وردت بألفاظ التهريج دون تصريح. النوع الثالث والستون تمثيل الشيء بالشيء الذي أريد به الزجر عن استعمال ذلك الشيء الذي يمثل من أجله. النوع الرابع والستون الزجر عن مجاورة شيء عند وجود مع النهي عن مفارقته عند ظهوره. النوع الخامس والستون لفظ إخبار عن فعل مرادها الزجر عن استعماله كون بذكر وعيد مراده نفي الاسم عن الشيء للنقص عن الكمال. النوع الثالث والستون الأمر بشيء الذي سئل عنه بوصف مراده الزجر عن استعمال ضده. النوع السابع والستون الزجر عن الشيء بذكر عدد محصور من غير أن يكون المراد من ذلك العدد نفيا عما وراءه، أطلق هذا الزجر بلفظ الإخبار. النوع الثامن والستون لفظ إخبار عن فعل مرادها الزجر عن ضد ذلك الفعل. النوع التاسع والستون لفظ إخبار عن فعل مرادها الزجر عن استعمال ذلك الفعل المستخبر عنه. النوع السبعون لفظ إخبار عن شيء مرادها الزجر عن استعمال شيء ثاني. النوع الحادي والسبعون الزجر عن شيء بذكر عدد محصور من غير أن يكون المراد فيها دون ذلك العدد محصور مباحا. النوع الثاني والسبعون الزجر عن استعمال شيء من أجل علة مضمرة في نفس الفتاة، فوقع الزجر على العموم فيه من غير ذكر تلك العلة. النوع الثالث والسبعون فعل فعل بأمته صلى الله عليه وسلم مراده الزجر عن استعماله بعينه. النوع الرابع والسبعون الزجر عن الشيء الذي يكون مرتكبه مأجورا حكمه بارتكاب ذلك الشيء المزجور عنه حكم من ندب إليه وحث عليه. النوع الخامس والسبعون إخباره صلى الله عليه وسلم عما نهي عنه من الأشياء التي غير جائز ارتكابها. النوع السادس والسبعون الإخبار عن ذم أقوام بأعيانهم من أجل أوصاف معلومة ارتكبوها، مراده الزجر عن استعمال تلك الأوصاف بأعيانها. النوع السابع والسبعون لفظ إخبار عن شيء مرادها الزجر عن استعماله لأقوام بأعيانهم عند وجود النعت المعلوم بهم قد أجمل كيفية ذلك النعت في ظاهر الخطاب. النوع الثامن والسبعون لفظ إخبار عن شيء مرادها الزجر عن استعمال بعد ذلك الشيء للكل. النوع التاسع والسبعون لفظ إخبار عن نفي فعل مرادها. النوع التاسع والسبعون لفظ إخبار عن نفي فعل مرادها الزجر عن استعماله لعلة معلومة. النوع الثمانون الإخبار عن نفي شيء عند كونه المراد منه الزجر عن بعض ذلك الشيء للكل. النوع الحادي والثمانون ألفاظ إخبار عن نفي أفعال مرادها الزجر عن تلك الخصال بأعيانها. النوع الثاني والثمانون ألفاظ إخبار عن نفي أشياء مرادها الزجر عن الركون إليها أو مباشرتها من حيث لا يجب. النوع الثالث والثمانون الإخبار عن الشيء بلفظ المجاورة مرادها الزجر عن الخصال التي قرن بمرتكبها من أجلها ذلك الاسم. النوع الرابع والثمانون ألفاظ إخبار عن أشياء مرادها الزجر عنها بإطلاق استحقاق العقوبة على تلك الأشياء والمراد منه مرتكبها لا نفسها. النوع الخامس والثمانون الإخبار عن استعمال شيء مراده الزجر
عن شيء ثاني من أجله أخبر عن استعمال هذا الفعل. النوع الثالث والثمانون ألفاظ الإخبار عن أشياء بمتباين الألفاظ مرادها الزجر عن استعمال تلك الأشياء بعيانها. النوع السابع والثمانون ألفاظ التمثيل لأشياء بلفظ عمومي الذي بيان تخصيصها بإخبار أخرى قصر بها الزجر عن بعد ذلك العمومي. النوع الثامن والثمانون لفظ الإخبار عن شيء مرادها الزجر عن استعماله بعض الناس للكل. النوع التاسع والثمانون ألفاظ الاستخبار عن أشياء مرادها الزجر عن استعمال تلك الأشياء التي استخبر عنه وقصر بها التعليم على سبيل العتب. النوع 90 لفظة إخبار عن ثلاث أشياء المقرونة في الذكر بلفظ العموم المراد من أحدها الزجر عنه لعلة مزمرة لم تذكر في نفس الخطاب، والثاني والثالث مزجور ارتكابهما في كل الأحوال على عموم الخطاب. النوع 91 الإخبار عن أشياء بألفاظ التحذير مراده الزجر عن الأشياء التي حذر عنها في نفس الخطاب. النوع 92 الإخبار عن نفي جواز أشياء معلومة مرادها الزجر عن إتيان تلك الأشياء بتلك الأوصاف. النوع 93 الزجر عن الشيء الذي زجر عنه بعض المخاطبين في بعض الأحوال وعارضه في ظاهر بعض فعله ووافقه البعض. النوع 94 الزجر عن الشيء بإطلاق الاسم الواحد على الشيئين مختلفي المعنى فيكون أحدهما مأمورا به والآخر مزجور عنه. النوع 95 الإخبار عن شيء بلفظ نفي استعماله في وقت معلوم مراده الزجر لاستعماله في كل الأوقات لا نفيه. النوع 96 الزجر عن الشيء بلفظة قد استعمل مثله صلى الله عليه وسلم قد أدي الخبران عنه بلفظة واحدة معناهما غير شيئين. النوع 97 الزجر عن استعمال شيء بصفة مطلقة يجوز استعماله بتلك الصفة إذا قصر بالأداء غيره. النوع 97 الزجر عن استعمال شيء بصفة مطلقة يجوز استعماله بتلك الصفة إذا قصر بالأداء غيرها. النوع 98 الزجر عن الشيء بصفة معلومة قد أبيح استعماله بتلك الصفة المزجور عنها بعينها لعلة تحدث. النوع 99 الزجر عن الشيء الذي هو البيان لمجمل الخطاب للكتاب. النوع 100 الإخبار عن الشيء مقرونين بالذكر المراد من أحدهما الزجر عن ضدها والآخر أمر ندب وإرشاد. अल्हम्दुलिल्लाह अभी नहीं की 100 किस्म पढ़ी हमने, 100 किस्म। अल्लाह अकबर। अभी 10 किस्म बाकी हैं। जी भाईजान निहार से बात पढ़े 101 से। بسم الله الرحمن الرحيم. النوع 100 الزجر عن الشيء الذي كان مباحا في كل الأحوال ثم زجر عنه بالنسخ في بعض الأحوال وبقي الباقي على حالته مباحا بسائر الأحوال. النوع 200 الزجر عن الشيء الذي كان مباحا في جميع الأحوال ثم زجر عن قليله وكثيره في جميع الأوقات بالنسخ. النوع 300 الإخبار عن الشيء الذي مراده الزجر عنه على سبيل العموم وله تخصيص من خبر ثاني. النوع 400 الزجر عن الشيء الذي أباح لهم ارتكابه ثم أباح لهم استعماله بعد هذا الزجر مدة معلومة ثم نهى عنه بالتحريم فهو محرم إلى يوم القيامة. النوع 500 الزجر عن الشيء من أجل سبب معلوم ثم أبيح ذلك الشيء بالنسخ وبقي السبب على حالته محرما. النوع 700 الزجر عن الشيء الذي عارضه إباحته ذلك الشيء بعينه من غير أن يكون بينهما بالحقيقة تضاد ولا تحاتر. النوع 700 الأمر بشيء الذي مراده الزجر عن ضد ذلك الشيء شيء المأمور به لعلة مزمرة في نفس الخطاب. النوع 800 الزجر عن الأشياء التي قصد بها مخالفة المشركين وأهل الكتاب.
النوع 9 ألفاظ الوعيد على أشياء مراده الزجر عن ارتكاب تلك الأشياء بأعيانها. النوع 10 الأشياء التي كان يكرهها رسول الله صلى الله عليه وسلم تستحب مجانبتها وإن لم يكن في ظاهر الخطاب النهي عنها مطلقا. القسم الثالث من أقسام السنن وهو إخبار المصطفى صلى الله عليه وسلم عما احتياج إلى معرفتها. अल्हम्दुलिल्लाह नहीं की 110 किस्में हमने पढ़ी। अल्लाह अकबर। बेटो अब अल्लाह ज़िंदगी दे तो ये असल किताब से भी एक लफ्ज़ पढ़े, उसको हल किया जाए। ये हर मुहद्दिस का अपना अंदाज है, अपने इस्तिलाल इस्तिंबात हैं, इत्तिबा कुरान सुन्नत के मुताबिक इनको लाज़म पकड़ा जाए। जितना ज़्यादा हमारा मुताला होगा उतना ज़्यादा इल्म के अंदर पुख्तगी आएगी। हमें हर हदीस की किताब को पढ़ना है। बारक अल्लाह फीक। अल्लाह ताला कबूल फरमाए।